السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى من الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي. يا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. المهم كما شفتوا معايا هذا الروتين ديال نهار السبت. المهم راه بديت بالعجينه هي الاولى، خرجت شعلت الفران برا، ها هما يا خبزت، شاركت معكم غير لقطات خفيفة. المهم خبزت، دزت هنايا غنغسل الميعنات، غسلت حدايا الربيع هو الاول باش يتقطر وينشف. صافي وغنغسل الميعنات وغندير قلي شوية الحوت للغدا. المهم اللي درتها ها نتوما تبعوا معايا، غتفرجوا في الفيديو كله غتفهموا. المهم انا اللي بديت بهم هما الخبز والعجينه وداكشي، خبزت حيت عندي الخبيز برا، وكلت دوك الدجيجات. المهم الناس اللي ساكنين في العروبية راه غيعرفوني، يعني راه هذاك هو الروتين ديالنا، كل نهار كنديروا حاجة. صافي غنغسل الميعنات وغندوز ندير حدايا شوية الباربه تسلاق، شوية بطاطا. النهار اللي كنبغي ندير الحوت كندير معاه شوية شلاضه وداكشي، ما نقدرش ندير الحوت بوحدو. صافي وكما شفتوا ان شاء الله يا ربي يا ربي توصلنا ليه بصحيحة جيدة وطولة العمر يا ربي لينا ولجميع المسلمين الرمضان ان شاء الله يا ربي. صافي كاين حدانا الربيع، قلت علاش ما نستغلوش، كاين حدايا القزبر. صافي ونقردو، راه ما بقى والو ان شاء الله يا ربي، ما بقى والو رمضان. المهم بقى هي هذيك، ما بقاش راه صافي. صافي جبت شوية بزايد، ها هو مغسول راه هو في الشبكة غيتسقطر ان شاء الله يا ربي، وغادا نطحنو. صافي نديرو في بواطه ونديرو في الفريغو، وهكاك عاوتاني مطيشه ان شاء الله ما حدها رخيصة. انا اصلا هادشي كنديرو تقريبا كل سيمانه، انا عزيزه عليا تماره مطيشه، ما كنشريش كاع مطيشه ديال الحك، لا بالنسبة حيت كتكون ما هي ما غالياش، ولكن بعض المرات ما كتكونش عندك حتى ديك 5 دراهم باش تاخدي داك الغراري في الصغيور، ما كتكونش. صافي ولفت كنصايب هاد المطيشه هادي. صافي كنجيبها نطيبها، خصوصا الا كانت الفلفله الحمراء الحلوة، عرفتو هذيك كي كتجي، الا جربتوها والله حتى غترحموا ليا والديا. عرفتي كتجي واعرة، غيجيبوها غسلوها نقيوها، حيدوا ليها ديك الزريعه ديالها صافي، وديروها مع المطيشه. مثلا عندكم ديروا كيلو د الفلفله حمراء، الحمراء ماشي غير ديك اللي بحال شوية صفرا، حمراء كتكون حلوة اصلا وزوينه وراه فيها الفيتامين، وكتمص هذه الشحمه من الدم. الناس اللي عندهم الشحمه في الدم راه مزيانه ليهم الفلفله الحمراء. صافي وكنغسلها ونقردها مع مطيشه، وما كنديرش نقطة الماء، ما كنديرهاش. صافي كنخلي كلشي يطيب وكنطحنها، عرفتي هذيك راه كتجي بحال ديال الحك. صافي هنايا راه ايدي هوك وايدي هوك. انا نهار اللي كيكونوا عندي ولادي ما قارينش، حيت اليوم السبت نص نهار ما غيقراوش، كندير اي حاجة، يعني شي حاجة اللي بغيت نزيدها زايدة عندي في الشقة اليومي ديالي كنديرها مثلا السبت والحد. بحال دابا مثلا اليوم رانا غندير لهم الحوت ان شاء الله، راه كيشد اليد الحوت وشليضات والتخربيق وداكشي وعصير، كنديرهم بحال هاد النهار. بحال بغيت نصايب الربيع، بحال بغيت نصبن، بحال المهم كلشي كنديرو بحال هاد النهار باش ما يعني ما يدركنيش الوقت وهما غيمشيو للمدرسة. ايوا كنقول لكم اخواتاتي وخوتي وكل اللي غيشوف هاد الفيديو، ميماتي حبابي كلكم، ما تنسونيش من واحد like، الله يعطيكم الجنة ونعيمها يا ربي. ما تنسونيش من واحد like، واحد التعليق زوين، واشتراك للقناة، وديروا لي partage لهذا الفيديو. الله يعطيكم ما تمنيتو، ديروا لي ال partage للفيديوهات والقناة، الله يعطيكم الجنة ونعيمها، الله يحفظكم. والناس اللي كيدخلوا عندي جداد كنقول لكم مرحبا بكم، 100,000 مرحبا. الناس اللي كيخليو لي التعاليق هكاك كنقول لكم كتفرحوني، الله يفرحكم، الله يفرحكم بصحيحتكم، بوليداتكم، بوالديكم، بحبابكم كلهم يا ربي، الله يعطيكم ما تمنيتو. المهم صافي راه غادي. يدي هوك ويدي هوك. درت الباربه تسلق صافي، غنسالي هادشي، نشرمل الحوت نخليه صافي. هي ديك غادا نطحن الربيع والمطيشه كما قلت لكم. المطيشه انا حيت دائما كنديرها هذيك. ودابا راه تبارك الله راه ما بقى رمضان والو، صافي نبدا نخزن بشوية بشوية صافي. هكا مثلا لقينا الفلفله رخيصة اللي لقيناها وكدار في الفريغو، ها هو الربيع راه نشف صافي، غندوز نطحنو. الحوت ها هو غسلته، هذا الشرن مع كيتقشر راه حيدت ليه القشرة صافي وغسلته مزيان صافي. غندوز نشرملو. انا الحوت كيعجبني مشرمل ماشي غير شوية، يعني كندير فيه كلشي، كندير القزبر مطحون، كندير القزبر خضر والقزبر مطحون كارم، الكمون، الهريسه كما وريتكم كنصايبها. ايوا الحمد لله الحمد لله. ما فهمتش كاع كي غنقولها. ها هي الهريسه شفتوها صايبتها تبارك الله كي جات، ما شهيتكمش فيها والله، ما نشكرش لكم راسي، جات تبارك الله فنه. و ما غنسميهش بالفقر، يعني الانسان ملي كيكون محتاج اي حاجة كنبغيو نتعلموا ليها كنتعلموا ليها. صايبتها هاد الهريسه صافي وقطعتها مكعبات صغار، درتها في الفريغو، الوقت اللي بغيت ناخذها كناخذها. انا كما قلت لكم كيعجبني الحوت مشرمل، غنعصر عليه الحامض هذيك الهريسه حيت مع مجمده، غنعصر عليها شوية الحامض ونحكها بالمعلقه تذوب صافي. وغنديرها، درت الكمون، درت التحميره، درت كلشي لهاد الحوت، ولكن ما نقولش لكم كي جا، والله ما نكذب عليكم، عرفتي تبارك الله فنجه. هاي الهريسه صافي كنشرملو كنخليه ياخذ وقته صافي. على ما غنسلق البطاطا، نسلق الباربه، غنصايب شلاضه مطيشه. طيبت شوية الخبيزه من قبل كان جابها ليا راجلي. ايوا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله الحمد لله على كل ما هي حاجة، الحمد لله يا ربي صافي. وغنخليه هو اخر حاجة. الحوت كيعجبني الحوت يكون سخون. المهم تا وليداتي شبهوا ليا الحوت، ما كياكلوش بارد صافي. خاصني غير نقلي يكون كلشي موجود صافي. كندير عندي واحد المقله سخون صافي، نحطو نكون موجده كلشي صافي، نحطو نمشيو ناكلو. ايوا الحمد لله صافي. هنا راه عندي الربيع ها هو قطعت، المهم القياس اللي غندير في الحوت صافي. وغندوز نطحن الاخر باش تبارك الله هذا الا خاد وقته ناشف كيجي زوين. المهم جا عرفتو تبارك الله. دابا عندي كنجبد منه، اليوم كندير لكم المونتاج، اليوم الاثنين كنجبد منه تبارك الله فن، وباقي اللون بحال هكا صافي. غندير ليه الثومه حتى هي نشرملها به صافي، ونخليه تبقى ديك الاقامة ندخل فيه صافي. وغندوز على ما تسلق ليا الخضيره نصايب المطيشه اللي عندي صافي. مسحت الثلاجة اليوم السبت صافي. وديك المطيشه المهم ديك الخضرة كلشي اللي عندي بزايد راه حيدته. عندي شي فليفله حتى هي غنقطعها نديرها مربعات صغيرة بحال هكا ديال العمارة صافي، وغنديرها في الفريغو الوقت اللي بغيتها غنجبدها. ايوا الحمد لله باش ما نخليو حتى حاجة تضيع. راه عرفتوا دابا بان راه الغلا اي حاجة كتاخديها يعني على الاقل كاينه 5 دراهم، الا مطيشه اللي طايحة دابا شوية. الفلفله طالعه دايرة 6 دراهم، فلفله الحلوة واش غادا تهبط اولا غتبقى طالعه ما عرفتش. المهم دايرة 6 دراهم، خديت منها كيلو. المهم راه شاركت معكم التقديد ديال الخميس، خديت منها كيلو. وما الحمراء اللي ما لقيتهاش، الحمراء زوينة ان شاء الله يا ربي. دابا هاد الايام اللي بقات رمضان صافي الا لقيتها غناخدها باش نصايبها، ندير منها هكا نطحنها بوحدها، نطحنها مع مطيشه صافي ونخليها. المهم انا كنقول لكم طريقتي وانتم تبارك الله راه الناس اللي في اليوتيوب راه منهم كنتعلموا، كاين تبارك الله اللي ما شاء الله عليكم. ايوا الحمد لله. نتوما تعلموا مني وانا نتعلم منكم. هذه هي الحياة الحمد لله. صافي غنخليه دابا يرقاد. صافي راه غندوز هنا، راه تقريبا ولادي جاو. صافي عاد باش غنشعل نبدا نقلي في الحوت. صافي الصغيرة ما كتقراش ليا السبت، هادوك الجوج هما اللي كيقراو السبت. صافي كيجيو بوحدهم هادوك. صافي الصغيرة راه كتظل معايا، علاش كنبغي ندير اي حاجة حيت ما كنخرج. صافي السبت راه يعني غير في الدار. ايوا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. كنقول لكم اللي اول مرة غيشوف هذه القناة، الله يعطيكم الخير والله يعطيكم ما تمنيتو يا ربي. ديروا لي اشتراك للقناة، خليو لي واحد like، خليو لي واحد التعليق يكون زوين. الله يعطيكم ما تمنيتو يا ربي، الله يعطيكم الجنة ونعيمها. ها هو كندير فيه هذاك الخرقوم البلدي، كندير انا كلشي في الحوت. تبارك الله ديك الحوته من برا كتجي ملبسه، يعني تعجبك تبقاي تاكليها. صافي هي المطيشه محطوطة هنا، عزلتها هي تبارك الله المطيشه اللي غنديرها تسلق. صافي وغنطحنها حتى هي وغنصفيها. المهم راه غنشاركها معكم في الاخير ديال الفيديو. صافي الربيع ها هو طحنته تبارك الله، شفتوا شحال جات بواطه كبيرة. هادي راه تبارك الله تديني شحال عاوتاني لا جاب الله الرزق. المهم ها هو الغدا ديالي والحمد لله، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب. صافي هنا ولدي كيقول لي اري نهز. صافي درت ليه عصير ديال الباربه والليمون. ايوا الحمد لله، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب. صافي هنا راه جالسين كنتغداو، ساليت الغدا، غسلت الميعنات، جمعت الكوزينة. صافي دوزت المطيشه لقيتها بردات. هنا راه تا العشية. صافي غنطحنها، صافي نديرها في البواطات. ايوا اختي الا وصلتي حتى لهنا ديري لي واحد like، راه نستاهل والله تنستاهل واحد like. عرفتوا واحد التماره ضربت هذا النهار. ايوا كنقول لكم بالسلامة عليكم ونخليكم في راحة الله حتى الفيديو اخر ان شاء.